اليوم يا شباب بدنا نسوي فتوش. إذا ما بتعرف شو الفتوش، هو عبارة عن سلطة وخبز. فيعني غلبوا حالهم وعملوا اخترعوا إشي جديد سموه الفتوش. طبعا كل الوصفات والمكونات موجودة. حط باوز وبترجع له. نبلش بشوية بندورة نقطعها. بحب أحكي لكم أنا ما كنت أعرف وأنا صغير، بس البندورة في منها أنواع كتير، الصغير والكبير، لازم تعرف ايش نوع البندورة المناسب لكل أكلة والمناسب للعائلة تاعتك. فاحنا هاي بنحب هالبندورة لأنه فيها شوية حموضة بس لساتها زاكية. بعدين بصل أخضر بتقطعه وبتفرمه. طبعا الخيار بنقشره، احنا في ناس ما بيحبوا يقشروه، احنا بنحب نقشره ونقطعه برضه قطع صغيرة. في ناس بيحب الفتوش تبعهم يكون قطع كبيرة، قطع صغيرة، قطع وسط، كل واحد على اللي هو بحبه. احنا بالبيت عندنا بنحب نسويه قطع صغيرة. ومن الاشياء اللي حاب احكي لكم اياها برضو، احنا يعني بتشوفوا كل الطبخات تبعونا معظمها جاي من الطبخات الشرق الاوسط، لانه هذا الاكل عن جد ممتاز وفيه تنوع كتير بالمواد والكميات. وطالما بتعملها صح وبتعملها بالبيت وبتعملها بمواد طازة ما فيها مواد حافظة كتيرة، عن جد من احسن الشغلات صحتكم وصحة حبايبكم وأصحابكم وقرايبكم وإخوانكم وأخواتكم ومرتاتكم وجيزانكم. فحاولوا تنقوا مواد ما فيها مواد حافظة، مواد مش وما فيها مواد مصنعة. وهون زي ما عم تشوفوا ناخذ بقدونس، بنحاول نجيب أشياء العضوية قد ما بنقدر. طبعا مرات بكون الشغلات غالية. طبعا مواد عضوية في كتير شغلات ممكن تأثر فيها، فبتكون ديروا بالكم. الخبز تبعنا بنعمله في البيت. هاي هون بنحط لكم الفيديو مشان تشوفوا كيف بتسووه. يعني كل اشي بنحاول نسويه قد ما بنقدر بطريقة طازة وكويسة مشان يطلع الأكل صحي وممتاز. فزي ما قلنا يعني ما بنحاول نضلنا بهاي الأكلات الشرقية لأنه ممتازة لصحة الناس. نمسك الخبز بنقطعه بنحمصه. في ناس بيحبوا محمص، في ناس عندهم مشاكل بسنانهم، يعني بدك تكون حاطط بعين الاعتبار كل هالشغلات. بعدين ترش شوية ملح صخري أو ملح بحري. بنحب نحط ليمون، في ناس بيحب يحط شوية خل كمان، بس احنا الليمون هون ممتاز. زيت زيتون من فلسطين طبعا، شوف ما أحلاه. الزيت ممتاز هذا خاصة بالسلطات. بتحركه وتجهزه وزدت فيه الخبز. خلي الخبز آخر إشي مشان يضله محمص وما يدبل مع العصارات. شوف ما أزكى. صحتين يا شباب.